السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عودة مرة أخرى لكورس ترانسميشن، واتكلمنا المرة اللي فاتت على الكلوك سيستم، وهو المسؤول عن عملية التزامن داخل شبكة ال SDH أو السينكرونس ديجيتال هيراركي. واتكلمنا على أنواع الكلوك المختلفة، وقلنا إن في عندي كلوك كواليتي بتبتدي من 811 جي 811، وده ال ITU-T ستاندرد، وفي جي 812، وفي جي 813. وقلنا ان ده كواليتي تعتبر PRC Primary Reference Clock، وقلنا دي الكواليتي اللي بتطلع من SSU او بتقابل ال SSU او Synchronous Supply Unit، ودي الكلوك اللي اقدر اخدها من سبراك او شيلف او Synchronous Equipment. هنا هنتكلم على ما بداخل السبراك نفسه. سبراك ال SDH بيحتوي على حاجة اسمها الكور كاردز أو الكروت الأساسية. يعني الكروت الأساسية الكروت اللي بدونها لن يعمل السبراك. يعني لو أنا عندي كروت باور، دي تعتبر كروت أساسية. لو عندي كروت عملية السويتشنج أو الاس ان أو السويتش فابريك أو الماتريكس، دي تعتبر كروت أساسية. أنا عندي كارت كنترولر، ده كارت أساسي أو نسميه سيستم كنترولر. في جزئية تانية إن أحيانا بيتركب هنا كارت وبيسمى في بعض الأنظمة CLU أو CLL، واحيانا بيبقى الكارت ده او البورت ده انتجريتد داخل كروت الاس ان، وده الغالب في الوقت الحالي ان انا كروت الاس ان عندي او كروت السويتشنج فابريك او كروت الماتريكس المسؤولة عن الجنريشن للكلوك. طبعا زي ما قلنا المرة اللي فاتت ان الاكويبمنت من الداخل فيه كريستال اوسيليتور، والكريستال اوسيليتور ديت بتحاول تريجنريت او تعمل جنريشن لكلوك، والريت بتاع الكلوك قلنا 2048 كيلو هرتز، او ممكن يبقى 2048 كيلو بت بير سكند زي ما اتكلمنا قبل كده، لان الكلوك اقدر اخدها انالوج او اقدر اخدها ديجيتال. هنا دي الكريستال اوسيليتور، ودي الفيز لوكد لوب، على اساس ان انا باخد اكسترنال كلوك من بره. دايما T3 تعبر عن الاكسترنال كلوك، وT1 دي ال SDH، وT2 ال BDH، وفي عندي T0 الانترنال الداخلية. في حالة ايه؟ في حالة ان انا فقدت الكلوك الخارجي بيبدأ السبراك يعمل جينيريشن لكلوك داخلية، والكلوك الداخلية ديت بتبقى أقل درجة في الكواليتي. في التي 4 لو أنا عايز أدي سبراك تاني اكسترنال كلوك، يعني السبراك الأول هيكون بياخد تي 3 ويعمل لها بروسيسنج ويبدأ يوزعها على السيستم بتاعه وعلى الفريمز وعلى الداتا بتاعته، وبعد كده يخش على الفيز لوكد لوب وعلى الكريستال اوسيليتور تعمل لها ريجنريشن مرة تانية، ويبدأ يطلع لي الكلوك في صورة تي 4. التي 4 ديت احط سبراك تاني واوصلها على التي 3 كاسكيدد معاه، وهكذا. ممكن اطلع زي ما قلنا المرة اللي فاتت، هو قال في الأنظمة بتاعته يقدر يوصل ل 20. بعض الشركات تقول ريكومندد 16 سبراك كاسكيدد، وفي شركات تقول 20 سبراك، وفي أقل من كده ممكن نقول مثلا خلينا في السيف سايد ونشتغل على عدد أقل من 16 سبراك أو كاسكيدد سبراك، علشان نحافظ على الكلوك within the quality of PRC، علشان أتجنب أي ايرورز على النتورك بتاعتي أو على الخدمات المرة في النتورك بتاعتي. ولذلك السبراك لو هيعمل اكستراكشن للكلوك من الفريم SDH هتسمى T1، لو يعمل اكستراكشن من خلال فريم ال BDH T2، لو هياخد اكسترنال كلوك من SSU زي ما قلنا المرة اللي فاتت أو PRC أو حتى SEC سبراك آخر بتسمى E3، ولو هيشتغل فري راننج بتسمى T0، ولو هي ديليفر او سبلاي انذر سبراك هيطلع زي ما قلنا هنا تبقى ال T4. وطبعا لازم ناخد بالنا من حاجة مهمة، ان ده كله بيتعمل من خلال عملية الكونفيجريشن اثناء عملية بتسمى الكوميشنينج.
عملية الكوميشننج هي تأهيل السبراك. هو بيبقى سبراك جاي مفيش عليه أي كونفيجريشن، أنا ببدأ أركب فيه السلوتس بتاعتي، الكور كاردز أو الكور سلوتس، بركب فيه السيرفيس سلوتس بتاعتي وبوصله بالنتورك أو بشتغل عليه ستاند ألون، وأبدأ أعمل له عملية الكوميشننج. الكوميشننج هي عملية الكونفيجريشن مبدئية اللي بتؤهل السبراك او الشيلف انه يتربط بالنتورك ويتعمل له انتجريشن مع النتورك ويتحمل عليه او يتحط عليه سيرفيس وخدمات لشركات الاتصالات او شركات اليوتيليتيز بعد كده. باي ذا واي هنتكلم على برضو حاجة مهمة، ان في 3 حالات للكلوك. الحالة الاولى ان السبراك بيكون واخد كلوك اكسترنال، والكلوك اكسترنال مفيهاش اي مشاكل والامور مظبوطة تمام. فالاكسترنال معلش انا غيرت اللون للون الازرق. الاكسترنال كلوك بتكون تي 3، وفي الحاله دي السبراك بيبقى في حاله اسمها لوكد. لوكد مش معناه مغلق، لوكد انه لوكد مع الكلوك اللي جايله، وانه مربوط مع الكلوك اللي جايله، وان انا في كلوزد لوب مع الكلوك مفيش فري راننج. تمام. الحاله الثانيه ان حصل مشكله في الكلوك الاكسترنال، فالسبراك بيبدأ يشتغل على آخر شكل الكلوك اللي كانت جايله، بفرض إن هي موجودة زي كده، بيعمل لها سيف في ريجستر داخلي، بيبدأ يعمل عليها مجموعة من النسخ ويبدأ يعيد استخدامها، وبنسمي الحالة دي اسمها هولد اوفر. الحالة التانية لو حصل ديستورشن للباترن اللي هو متخزن داخل السبراك، بيخش في أسوأ حالة اللي هي الفري راننج، والمفروض انا ما اسيبهوش اكتر من 24 ساعة شغال في حالة الفري راننج، لان ده هيأثر على performance النتورك وبرفورمانس السيرفيسز زي ما قلنا سابقا. في السلايد الجاي هنبدأ، او في السلايد الثاني هنبدأ نتكلم على مجموعة الالارمز الموجودة في أنظمة ال SDH. طبعا لو انا انسان او اوبريتور موجود وبدير نتورك وقاعد بعمل حاجة اسمها سيرفيلينس. السيرفيلينس عملية مراقبة زي نظام مراقبة الكاميرات كده، والمفروض بيبقى قدامي ليست، والليست دي فيها مجموعة من الكارنت الارم عمالة تظهر لي على النظام. المفترض ان انا لما اشوف الارم معين على اوبجكت معين، بفرض ان انا عندي هنا سلوت، والسلوت ده فيه بورتس، والبورت ديت بتغذي مجموعة من العملاء بريت معين E1، وفي سلوت تاني بيغذي مجموعة من العملاء بالSTM1 مثلا، وبنقلها من نقطة لنقطة تانية في محافظة تانية أو في قرية تانية أو في دولة تانية. المفترض أنا بصورة برواكتيف أكون برواكتيف، ويكون عندي اوبريتور قاعد قدام الشاشة المونيتور، ومن خلال المونيتور بيقدر يقول ده في سيرفيس حصل لها امباكت، حصل لها تأثر نتيجة حدوث مشكلة عليها. من أشهر الألارمز الموجودة في الأنظمة عندنا في ألارم شهير بيسمى اللوس اوف سيجنال أو فقد الإشارة. بفرض أنا عندي كارت STM1 أو كارت E1 زي ما قلنا، وفي كلاينت عندي عميل، والعميل ده واصل بفايبر وهو عنده برضو كارت STM1، والسيرفيس دي متاخدة من نقطة هنا واصلة زي ما قلنا بلد تانية أو دولة تانية أو قرية تانية أو محافظة تانية، وماشية خلال نظام ال SDH بتاعي، وحصل هنا إن في فايبر كات، اتقطع الفايبر، فأوتوماتيك ال RX باور، أنا طبعا عندي الداتا ماشية TX ماشية TX و RX. ال RX باور مش هتيجي، مجرد ما انقطعت الإشارة هيبدأ البورت ده يبعت ألارم ويمشيه داخل الفريمز الخاصة بال STM1 أو داخل فريم ال SDH نفسه، ويبعته للسيستم للسيرفر، والسيرفر هيبدأ يريبريزنت الألارم ده عندي في الليست قدامي اللي هي الخاصة بالابليكيشن، وهذا الابليكيشن لكل مصنع في ابليكيشن معين، او بيبقى فيه OSS بيدمج يعني بيعمل دمج لاكتر من ابليكيشن تحت وان امبريلا،
بيبدأ يقول لي ان في الارم على الاوبجكت او البورت ده، بيديني رقم السبراك وبيديني اسم السبراك وبيديني رقم السلوت وبيديني رقم البورت، ويقول لي في مشكلة جاية من عند الكاستمر. ربما الكاستمر ده يكون عنده باور ايشيو، في مشكلة في الباور، ربما يكون عنده ديفكت في الانترفيس او الاس اف بي زي ما شرحنا قبل كده، او ربما انا اللي عندي مشكلة في الكارت بتاعي وبيديني الارم نتيجة مشكلة عندي، أنا مش قادر أستقبل الباور نتيجة حد كان شغال وشال الفايبر، شال زي ما قلنا قبل كده، شال الباتش كورد أو شال الكونكتور الخاص بالفايبر من الاو دي اف اللي هو رابط بين الاتنين سيستم، فبيبدأ يظهر عندي لوس اوف سيجنال، وده الارم يعني كريتيكال، معناه ان الحالة حرجة ولازم يتصلح، لان مفيش اي حلول تقدر تعملها من خلال انظمة التحكم عشان تعمل ريزولف للالارم ده. الالارم التاني خلينا نبتدي بالبيت ايرور. بيت ايرور معدل اخطاء عالي، ربما يكون في مشكلة في السync زي ما قلنا من شوية، السنكرونايزيشن ادت لزيادة الاخطاء على الخطوط عندي، على الفايبر، على الفريمز، حصل لها سليب ايرور وحصل مشكلة عندي وظهر عندي مجموعة من الايرورز. او ربما يكون هنا برضو في نويز نتيجة مشكلة في الاس اف بي او الكارت برضو، او ربما يكون حصل هنا اتنويشن عالي على خط الفايبر ده، والاتنويشن العالي ادى ان الباور ثريشولد هنا توصل للابر ليميت اللي هم بيسموه الايه، السنسيتيفيتي الخاصه بالاس اف بي، اللي هي السنسيتيفيتي. في عندي حاجتين، في حاجه اسمها اوفرلود وفي سنسيتيفيتي. اوفرلود اعلى قيمه للباور يقدر يستحملها، سنسيتيفيتي اقل قيمه يقدر يستقبلها بدون ما يحدث اخطاء، فبيبدا يحصل سيجنال ديجريديشن، وبعد كده بخش في مرحله البيت ايرور ريت. طيب لو الديجريديشن دوت زاد عن حد معين، او الترانسميتر اللي هنا ما بعتش داتا، او انا وصلت اتنين بورت مختلفين بفرض ده ان ده STM4 وده STM1 وربطتهم ببعض، هيظهر عندي الارم تاني اسمه اللوس اوف فريم. اللوس اوف فريم ان الفريمز مش شايفه بعضها، انا كده كده كومبليتلي في ترافيك واقع، مش هقدر اريزولف، دي مرحله بعد البيت ايرور ريت. وطبعا زي ما اتكلمنا قبل كده وقلنا ان في حاجه اسمها ريجنريشن سيكشن، فده بيظهر على ايه، الريجنريشن سيكشن، وبيتم نقل هذه الالارمز عن طريق، او هذه التحذيرات والانذارات عن طريق الريجنريشن سيكشن الموجود في فريم الاس دي اتش. زي ما انتم شايفين كده، في هنا البي 1 هي اللي بتنقل لي البيت ريت، والاي 1 والاي 2 اللي هي خاصه بالالاينمنت بتاع الفريم، هي اللي بتنقل لي الفريم الاينمنت او بتنقل لي الفريم لوس. واللوس اوف سيجنال ده راجل مش محتاج، كده كده لو تم فقد الاشاره بيبدا هو يبعت ايه، يبعت مجموعه من الوانز اوتوماتيك للابلينك عشان يقول ان انا عندي مشكله. والوانز ديت لما بتخش على المالتيبلكس سيكشن اوفر هيد بتتحول لحاجه اسمها الايه، الاي اي اس. اذا على المالتيبلكسنج سيكشن لو انا عندي اتنين سبراك ورا بعض، اول واحد استقبل لوس اوف سيجنال وفي لاين بينه وبين مالتيبلكس سيكشن تاني، هيظهر عندي ايه، هيظهر عندي اي اي اس، او هيظهر اي اي اس على المالتيبلكسنج سيكشن الداخلي داخل السبراك نفسه. يعني هيظهر هنا اي اي اس، وهيظهر على اللي بعده اي اي اس داخل السبراك نفسه، هيستقبل على المالتيبلكسنج سيكشن اي اي اس، وهيستقبل على الريجنريشن سيكشن لوس اوف سيجنال، وهيقول للي بعده ده انا عندي ايه، عندي مشكله اي اي اس. طب ايه هي الاي اي اس؟ الاي اي اس هو الارم شهير برضو جدا، ومعناه الارم انديكيشن سيجنال، معناه بيقول انا عندي انديكيشن لالارم لكن هو مش موجود عندي هنا، لا ده موجود نتيجه عطل في منطقه اخرى متوصله معايا. يعني السبراك اللي هنا بفرض ان هو موجود في محافظه تانية او محافظة 2، وده موجود في محافظة 1، او ده موجود في مدينة 2 وده موجود في مدينة 1، لو ده حصل عليه لوس اوف سيجنال، السبراك التاني اللي متوصل معاه على نفس الاوبجكت او نفس الباث على نفس التايم سلوت يقول لي ايه، يقول لي في عندي الارم انديكيشن سيجنال على التايم سلوت، روح بص على الجهة التانية وشوف ايه المشكلة هناك، هل هي لوس اوف فريم، هل هي لوس اوف سيجنال،
لو كانت لوس اوف فريم او لوس اوف سيجنال هو بيبعت وانز عشان يقول ده انا عندي مشكله، الحقوني، حاولوا تصلحوا المشكله علشان المشكله ما تستمرش والخدمات تفضل مقطوعه. طبعا زي ما قلنا قبل كده برضو ان المالتيبلكسنج سيكشن عليه مجموعه من البايتس المسؤوله عن قرايه الكواليتي بتاع اللينك، منها برضو البي 2 ودي بتديني بيت ايرور ريت على المالتيبلكس سيكشن، ومنها الام 1 وقلنا ديت اللي بتشوف الكواليتي بتاعه اللينك، وبتقول لي ايه؟ بتقول لي عندي ريموت انديكيشن او في مالتيبلكس سيكشن الارم ظاهر على الريموت، ظاهر في الجهه ديت. وبرضو في عندي مالتيبلكس سيكشن اسمه ار دي اي، والار دي اي عباره عن ايه؟ ريموت ديفكت انديكيشن، يعني بمعنى لو انا عندي مشكله في الريموت هو برضو يقدر يقول لي في عندي ريموت ديفكت انديكيشن. ندي مثال ان انا عندي اتنين سبراك كل واحد موجود في مدينه واتقطع اللينك ده، فهنا هيظهر عندي ايه؟ هيظهر عندي لوس اوف سيجنال. طيب الاتجاه ده هيعمل ايه؟ هيروح باعت الالارم الخاص بايه؟ بالار دي اي، ويقول للسبراك ده اعرف ان انا مش مستقبل السيجنال بتاعتك، انا مش عارف استقبلها، فخد بالك ان انا مش مستقبل حاجة لكن انت مستقبل مني. اذا في 1 فايبر داون، لما يكون في 1 فايبر داون واحد هيظهر عليه لص والتاني هنا هيظهر عليه ايه؟ هيظهر عندي ار دي اي، وده من الالارمز الشهيرة والاعطال الشهيرة الموجودة عندي. الحاجات التانية نحاول نقولها بسرعة زي ما قلنا: ال AIS Alarm Indication Signal، Loss of Pointer، وده مرحلة بفقد فيها البوينتر، ومعناه ان انا مش هقدر ادخل جوه الفريم واعمل اكستراكت او اعمل دروب للسيجنالز المحتوى داخل الفريم اللي اتعمل لها مابينج داخل الفريم. التي اي ام اسمه تريس ايدنتيفاير مسماتش اللي هو ناتج عن الجي 1، ده عباره عن هيكساديسيمال بايتس بتمشي او بايتس بتمشي على اللينك بتؤكد لي ان اللينك سليم، لو فقدت هيديني تي اي ام. ودايما تي اي ام ممكن في الغالب تلقى معاه ان ايكويبد يعني الكروس كونكشن الداخليه، زي ما قلنا في هنا كارت اس ان الكروس كونكشن الداخليه في سيكشن من السيكشنز اللي مر عليها الداتا او السيرفيس حصل فيه مشكله. وهنا ال SLM واللوم ده خاص بفقد المالتيبلكسد سيجنال او فقد مجموعة من الاشارات متزامنة مع بعضها. وفي طبعا البي 3 ايرور، وده طبعا احنا قلنا في اللو اوردر فريم، وفي الريموت ايرور انديكيشن، وفي الار دي اي او الريموت ديفكت انديكيشن، ده لو الايرور زاد او في ايرور جاي لي على الانبوت زي ما هنا في بيت ريت فهيديني ريموت ايرور انديكيشن زي ما قلنا، وده الار دي اي زي ما شرحنا في النقطه ديت. الجزئيه الثانيه هي الاس دي اتش بيرفورمانس. ازاي بقدر اقيس البرفورمانس؟ بقيس البرفورمانس داخل السبراك عن طريق موديول معينه او عن طريق جزء معين في السوفت وير بيقدر يحلل ويعمل انالايز للداتا بتاعتي عن طريق البي 1 والبي 2 والبي 3، ويبدأ يقول لي هل في بلوكس من الايرور حصل فيها مشاكل فبيسمى الايرور بلوك، او هل في ثانية من الثواني حصل فيها مشاكل فيبدأ يقول لي ايرور سكند، هل في ايرور بلوكس ريبيتد ورا بعض حصل فيها او سكندز حصل فيها مشاكل، يعني ال1 سكند فيها اكتر من ايرور بلوك او اكتر من ايرور سكند سيكونس ورا بعضهم، هيديني حاجه اسمها سيفيرلي او سيفيريتي ايرور سكند، يعني مش هيقدر يريستور او يقدر يعمل كوريكت للداتا ديت، وهتعمل عندي حاجه اسمها ايه؟ تعمل حاجه اسمها فلابنج وتاثر لي على الخدمه لبعض الثواني او لاجزاء من الثانيه. الانافيلابل سكند لو اتكرر عندي السيفيرلي ايرور سكند اكتر من مره يبدا يحصل ايه؟ يحصل ثواني ورا بعض حصل فيها مشاكل، ودي طبعا هتاثر لي على الخدمات بشكل اكبر من الاجزاء اللي قبل كده. طبعا البرفورمانس واعطالها بتكون من الاعطال الخبيثه للاسف، لان بيبقى المصدر بتاعها مش معروف. يعني لو احنا بصينا لفوق احنا عارفين ان في
لوس اوف سيجنال، عارفين ان في لوس اوف فريم، عارفين ان في ار دي اي. معروف ان لو ظهر عندي ار دي اي هعرف ان في سيجنال لم يتم استقبالها في الجهة التانية. معروف ان لو في لوس اوف فريم هبدأ اشوف هل في مشكلة في الكارت، هل مشكلة في الموديول عندي، هل مشكلة في الباور ليفل. لكن احيانا بيبقى كل حاجة مظبوطة وبتبدأ تستقبل ايرورز. والمشكلة ان ممكن يكون السيرفيس بتاعتك ماشية على اكتر من نتورك واكتر من دومين، ويبدأ كل او اكتر من شركة في بعض الاحيان، وخاصة في الانترناشونال سيرفيسز او الترانسميشن الدولي. فبيبدأ كل جهة تحاول ترمي المشكلة على الجهة التانية. الجهة الأشطر والتكنيكال أقوى هي اللي بتقدر تثبت المشكلة فين، وتقدر تقول إن المشكلة مش موجودة عندي، وإن الايرور جاي لي من الإيست أو الويست، جاي لي من اليمين أو الشمال أو اليسار. يعني القدرة على إن أنت تحل المشكلة وتعرف مصدر مشكلة، وخاصة لو هي تتعلق بالبرفورمانس، بتبين مهارة الأوبريتور، وبتبين مهارة المهندس، إذا كان هو مهندس قوي تكنيكال او يعني اقل. كل المهندسين يقدر يتعامل مع الالارم الواضح، لكن قليل اللي يقدر يتعامل مع البرفورمانس ويحل المشكله بدقه ويطلع بنتائج، ويطلع بحاجه اسمها الايه، الروت كوز اناليسيس، يقول لنا ايه المشكله فين بالظبط. اعتقد نتوقف هنا، ان شاء الله نكمل المره الجايه نراجع على الاسماء الخاصه بالبرفورمانس، وإن شاء الله بإذن الله تعالى نستكمل بعد كده أجزاء البروتكشن في شبكات الترانسميشن، وخاصة شبكات ال SDH. وفي النهاية هتلاقوا كله بيدور في إطار واحد، وكله شبيه ببعضه، خاصة في أمور البروتكشن وأمور الألارم وأمور البرفورمانس. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.